هذا وزير وملك. هذا الوزير مرافق إلى الملك بكل شؤونه، بس بقضية واحدة، وهي كل أمر يجري مع الملك، كل أمر يجري مع الملك الوزير يقول له بيها صالح. الله سبحانه وتعالى ما يصنع إلا الجميل. ذاك اليوم سبحان الله طلعوا إلى البستان الملك والوزير. الملك ماخذ له عود من شجرة وبيده مد سكينة، يعني يقلم بالعود، يتونس به بتعبيرنا، يقلم به ويسولف، مال السكين على اصبعه قطعه. قال قطعت اصبعي. التفت للوزير قال له خير، الله ما يسوي شيء ما بي مصلحة إلك. هذا شوية تكأب من عنده، ضاج من عنده، قال له هسه قاضيها وياي انت خير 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 خير، شو تتعال خضور مو بالسجن. ضاج من عنده، مر من عنده. خلوا الوزير يا مولانا بالسجن. سبحان الله. ذاك اليوم الملك مرت ليال، مرت أيام والوزير بالسجن. صار راي الملك يغير أجواءه شوية. شوف تصرف الله شنو. قصد له إلى قرية، هذول القرية إلى الآن هسه موجودة بعض الديانات يقدمون بشر ضحايا إلى الآلهة مالتهم. هذا الملك وحده ويا من العبيد اثنين مالينه يمشون. هذول الجماعة شافوا شوية مرتب ونازك، قالوا هذا يصير قربان إلى الإله مضبوط، ما يعرفوا الملك. ركضوا عليه يا مولانا، خذوا، قال لهم يا عمي أنا ملك. قالوا له هاي بعد سولفها على غيرنا، أنت ملك، ما شنو ملك أنت، راح نقدمك للإله قربان، كرامة ما تحصل مثلها بعدها. يا عمي ما أريد أموت. قالوا له ما ترى مو كيفك هاي بعد. خذوا الملك يا مولانا حبسوه، رتبوا أمورهم، سنعوها يوم زينة يوم جمعة. جابوا الملك، جابوا له واحد قالوا له جرد ثيابه واكشف عليه، لأن هذا ذا بيعاها ما يصير يتقدم قربان. اجى كشف عليه هذا، رجع لهم قال لهم هذا ما يصير، ما يفيدني. هذا ليش؟ قال له لا هذا الصبعه قاطعه، ما ينفعنا، احنا نريد واحد نقدمه قربان يكون شنو؟ كامل، ما بي كذا، هذا نقص يعتبر بالقربان وما يليق بالاله. روح الله وياك. هذا اول ما رجع وين اجى؟ للوزير يا مولانا، قبله بين عيونه، قال له يا عمي صدق الله يعرف عنده المصلحة وين يسويها وياي. قال له كيف؟ قال له هاي الحادثة هاي لو ما مقطوع صبعي انا الان شنو؟ بالضحايا. قال له انا هسه هاي فهمتها فلسفتها، الله نجاني بقطع صبعي، انت شنو اللي استفاديته لما خليتك بالسجن؟ قال له انا قلت لك شنو اللي استفاديت، لو رايح وياك انا انت يهدونك وانا يهدونك. زين، فأراد الله بك الخير وأراد الله بي الخير. أنت الخير اللي الله رادك، دفعت لك جزئية من أعضائك، صبعك انقطع، زين، الله دفع عنك بي شنو؟ قتل. وأنا انسجنت لي كذا يوم، الله دفع عني شنو؟ القتل. فيا مولانا أفعال الله لما تجري وياك لا تضج ورد. احنا دائما اكو عندنا عبارة نرددها دائما انا وياك، لما تجي لك الى واحد صار بحادث سيارة ولا غيره، توقف عليه شو تقول له؟ اول حكاية تقول له بيها دفع الله ما كان اعظم. اذا هاي المفروض من عده يفرح لها لو ما يفرح لها؟ الله دفع عنه. ظاهر الفعل هو يا مولانا مكسر، ضلوعه تكسرت ونايم له على شربايه، وانت تقول له دفع الله ما كان اعظم. اي نعم، الله دفع عنا موت، الله دفع عنا موت. فاذا الانسان اذا نظر بهذا المنظار انه كل الحوادث اللي تجري وياه بالدنيا هي بعين الله، والله سبحانه وتعالى لا يريد به الا الخير، يتضجر بعد؟ يحزن على شيء؟ ما يحزن.